لا اليوم غادي نطرقوا ان شاء الله لدرس اللي كيهمنا كاملين، هو لي زيكيليبر ناتشورال. الوغ خاص يكون واحد التوازن ما بين كائنات الحيه زيتر فيفون اونتر او دون ذا ميليو ناتشورال. يكون واحد التوازن طبيعي بين حيوانات في واحد المكان معين اللي كيعيشوا فيه واحد الميليو دو في. مي لا بروبليم مع ديفلوبمون ديال ليمانيتي ديال الانسان، ديال الديفلوبمون هيومان، لي زاندستري، شركات اندستريال اكسيتيرا، غيوقع لنا واحد غيوقع لنا واحد ديزيكيليبر ناتشورال، هو اختلاف في التوازن الطبيعي. الوغ هنا اللي غادي نقراو quels sont les différents types de pollution, quel est l'impact des pollutions sur les équilibres naturels, comment on peut en préserver les équilibres naturels. إذا هنا غادي نقراو انواع انواع اختلافات ديال البوليسيون، التلوث. غادي نقراو شكون اللي العوامل كتدخل في التلوث، اللي كدير التلوث اللي كتدخل في التوازن الطبيعي، كدير ديسيكيليبر ناتورال. هما اللي غادي نطرقوا ليه في هاد الحصه هادي ان شاء الله. اول حاجه غادي نتكلموا عليها هي كليك اسبي ديسيكيليبر ناتورال، يعني اختلاف التوازن الطبيعي. غادي نقراو l'utilisation de quoi? Des produits chimiques dans un milieu naturel. Alors, d'abord, bien sûr, l'homme va perturber le système écosystème dans la nature. عندما الإنسان هو اللي كيدير كي شونجي بيرتوربي، بالتالي جا نقولو كيخربق بيرتورباسيون ياك. شنو كيدير؟ ديسيكيليبر ناتورال. Alors, pour lutter contre les larves d'une mouche aquatique qui gêne les estivants d'un lac californien. Alors هنا شنو كان هنا باش نقسم من الحده ديال لي لارف ديال موش اكواتيك، نقسم مثلا الحده ديال الذباب اللي كيعيش في الماء. شنو داروا هنايا؟ داروا واحد لي برودوي شيميك كونتر هاد لي موش هادو اكواتيك. Alors, les produits chimiques, c'est-à-dire un produit chimique qui s'appelle TDE, tétrachlorodophyliathène, voilà. Alors, après 3 ans, بعد واحد 3 أعوام جاو وشنو لقاو؟ Il est constaté que la diminution du nombre d'un oiseau aquatique. لقاو أن وقع انخفاض في واحد من الانواع ديال الطيور اللي كيعيشوا تماك. من نوع الطيور اللي غنشوفوا هو الكريب، وهذا ياك. هاد سو نومبر اي باسي كان كيعيش يعني ازواج ديال 3000 كوبل فيرتيل، مي مانتونون ولاو 30 كوبل دون لا بلي بار سون ستيريل، سيتادير ولا عندهم عقم، مبقاش قد يديروا التزاوج، ولا عندهم عقم. هنايا لو طابلو سويفون دون دي ميزور هنا entre parenthèses le crabe se nourrit des poissons de perche، يعني كيعتمد على لي بواسون دو بيرش اللي كيعيشوا دون اللاك. الوغ من بعد لو طابلو سويفون غنشوفو لو طابلو اكسيتيرا. كوم فو فوايي عندنا لو لاكوستر، فوتوبلانكتون، زوبلانكتون، بواسون مانجور، بواسون بيرش، لي كريب مورت. Alors la concentration de TDF dans le corps ديالهم، يعني في كيتواجد، يعني هاد TDE كما قلت لكم هو لي برودوي شيميك اللي كنديروهم كونتر لي انسيكت. الوغ لو كان في هذا فوتون بلانكتون عرفنا ملي كيعتمدوا على باش هما النباتات باش يصاوبوا لنا برودوي لا ماتير اورغانيك، كيعتمدوا على ماذا؟ نزيد كوا لا بريزونس دو CO2 خاصهم ثاني كربون et présence de H2O خاصهم الماء et la lumière pour faire la photosynthèse. هاد التركيب الضوئي qui permet شنو va créer ou va création de quoi de la matière organique تكون المادة العضوية. alors كيجيو زوبلانكتون كياكلوا هاد الفوتوبلانكتون من بعد كيجيو هاد كياكلوا هذا. alors شنو غنفهم هنايا ان هاد لا ماتيير تي دي او كدز من لهنا لهنا، من لهنا لهنا حتى اللي كتوعدني في اخر في السلسله الغذائيه هو لي كريب مورت، هما هذا. الو هنا لا بروميير كيسيون
quelques déterminatures de la relation qui relie les différents organismes, les écosystèmes. لاكوس هنايا خصنا نحددو ليه ناتشير العلاقه اللي بيناتهم. راه علاقه بينه سيتي غولاسيون تروفيك، يعني علاقه غذائيه. الوغ هنا ديجاجي لا شين اليمونتير دي سولاك حنا ديجا درناها فوالا هي هادي. الوغ فوتون بلانكتون من الاول سون دي بروديكتور، حنا بغاو نيفو تروفيك يعني بروديكتور. زون بلانكتون مون كونسوماتور نيميرو 1، لي بواسون nageur, mon consommateur numéro 2, les perches, consommateur numéro 3, et les grèbes, moi, consommateur numéro 4. Alors, je vais donner on va représenter la pyramide de la concentration de TDE. On va savoir la pyramide. Voilà. Regardez, la pyramide, normalement, qu'on a flashé alimentaire. كنبداو بالسلسله يعني كنبداو توجور بلي فيجيتو. مي هنايا ما بغاش هما بيراميد، بغا بيراميد ديالاش ديال هاد ريبريزونطاسيون ديال كونسنتراسيون تي دي او. الوغ سي نورمال غادي نبداو تي دي او اللي فيها كثيره، اللي كاينه كثيره كاينه هي 2500 دون لي غريس، هادي اللي كاينه كثيره تي دي او. الوغ غنبداو بالبيراميد هو هذا، غنبداو من هاد لاباز هذا فهمنا. حسبوها لا كونسنتراسيون ديال تي دي او. حنا عارفين كاين البيراميد ديال لي بيوماس ولا ديال الانرجي ديال الكتله الحيه ولا ديال الطاقه، كنا كنبداو بلي فيجيتور من الاولين. مي في هاد لوكا هذا غادي نبداو بلا اللي كيكون في ليطاب الاخرى ديال البيراميد، غادي نبداو بهذا اللي كريب مورت، غنبداو بلانفيرس انفيرسومون. فوالا غادي نبداو هكا. عندنا هذا، من بعد هذا لي بواسون بيرش، من بعد هذا زون بلانكتون، من بعد زون بلانكتون فوتو بلانكتون. يعني هنا غنبداو بهاد القيم هذا 2500 هي اكبر قيمه. من بعد هذا عند هذا هاد البيراميد خاص نبداو لو نومبر كيكون عندنا كبير، داكشي علاش بدينا بلانفيرس. هنا لا كيسيون 4 قال لك اون سو باز سور لا شين اليمونتير، السلسله الغذائيه اللي درنا دابا، اناليزي لي دوني دو طابلو سويفون. هاد لو طابلو نديرو التحليل ديالو ابارتير ديك الغولاسيون تروفيك. الوغ شنو غنفهم هنايا كون دو باسي على لوتر نيفو تروفيك. vous avez quoi? Vous avez l'augmentation de quoi? La concentration de TDE. انا ملي كنطلق من هنا لهنا، من هنا لهنا، من هنا لهنا، من هنا لهنا، شنو نوبسيرف كوا اناليز يعني غندير تحليل. اون فا اناليزي ان هذا كونسنتراسيون تركيز ديال المبيدات الحشرات كيرتفع، سي نورمال حيت هذا فيه 5 ملي غياكلو دون بلوكتو غادي تنتقل لهنا غادي تزاد، هذا عشان غادي تنتقل لهنا غادي تزاد، غادي تنتقل لهنا غادي تزاد اكسيتيرا. الوغ Sangolo, lorsqu'on on passe d'un maillon à un autre plus élevé, le taux de TDE augmente. Normalement, contrairement la pyramide de biomasse et de l'énergie. Là, quand tu fais la chaîne alimentaire, mais quand de la biomasse et l'énergie, quand tu as la biomasse et l'énergie, quand diminue, comme dans une حاجة كبيرة, quand tu نقص. Mais هنايا comme dans حاجات صغيرة الكبيرة. هذا بالنسبة للكونسنتراسيون de TDE. إذا هنايا question 4. Quelles sont les conséquences de la disparition des grèbes dans ces écosystèmes? Alors, هنايا على ما أظن بالنسبة للست ديالنا كان la disparition des grèbes de cet écosystème entraînera de la prolifération des poissons perches qui entrent en compétition intraspécifique, c'est qu'on entraîne un déséquilibre dans l'écosystème. هنايا يعني اختفاء ديال هاد لاغاس هادي ديال لي زوازو يعني عندها علاقه بانتشار لي بواسون بيرش، يعني انتشر بزاف اللي بحال تقول فرضوا كي اونتر ان كومبيتيسيون، واحد المنافسه ما بين هاد لاغاس ديال لي زوازو اللي خلاهم انهم يختفي، اللي داروا واحد ليكيليبر ناتشورال. ممكن نقول واحد الاحتمال اخر حيت هما ولاو دي كوبل ستيريل، انهم ستادير ولاو يعني عاقمين، يعني هاد يعني المواد تي دي او اللي مواد مبيدات الحشرات تي دي او خلا داك العقم، داكشي علاش وقع لها ديسباريسيون ديال هاد لاغاس. مابقاش كتكاثر باش كتنقرض. هذا لا ريبونس جو بونس لي جوست.
من بعد شفنا فوالا كيستيون 6. الوغ هنايا اللي كيشرحوا لينا كي لابيتون اللي السكان اللي كيعيشوا في هذيك لا ريجيون شنو غادي يوقع ليهم. هما كيعتمدوا على اللي كياخذوا لي بواسون كيعيشوا في لي لاك. الوغ سي نورمال غتوقع لنا واحد اللي يولي يعني سيتادير نويسيبل بور لوم او اللي دار بالنسبه للانسان. سي نورمال علاش كار لا بريزونس ديال تي دي او غير شفنا غير لي زوازو شنو وقع ليهم ولاو يعني فيهم العقم. يعني نشوف لا ريبونس voilà. Puisque les habitants de cette région consomment les poissons du lac et seront en même frottement inotoxiques ou d'arrêt à cause de l'accumulation de TDA dans l'organisme humain. بينا حيت هذيك TDA انتقلت لهم. Alors, proposer une autre solution pour lutter contre les larves des mouches, de la mouche. اللي قد نديرو هنايا ندير حاجه اللي كتكون بيولوجيك pour lutter contre les larves de cette mouche. La meilleure solution est la lutte biologique, c'est-à-dire ممكن نجيب شي غاز صغيره اللي كتقدر تاكل لي مثلا تكون لا باز ديال لا نوريتور ديالها، يعني لا نوريسيون الغذاء ديالها تكون كتعتمد على هاد لي موش، وديك الساعه تكون قدرت عليهم. هذه ممكن تكون سوليسيون بيولوجيك. Alors, faites document un document de l'exploitation non raisonnée des ressources naturelles. C'est-à-dire, je vois le document là. Alors, Naya montre la variation de la pêche des et des nombres des oiseaux. يعني غنشوفوا هنايا تغيرات ديال لا بيش هو الصيد ديال هاد لي بواسون، واحد الغاز ديال لي بواسون et de nombre des oiseaux اللي كيعتمدوا على كيسونوريسون لو كورموران اللي كياكلوا هاد لي زانشوا، هاد الحوت هذا along des côtes de Pérou et du nord du Chili entre 1960 jusqu'à 1972. alors نشوفوا شنو كيوقع تما. alors نشوفوا الدوكيمون هنايا عندي لي زانشوا باش اللي كيتلاطو مليون طن، ها هما كيرتفعوا هنايا فوالا من 1960 جيسكا 72 مع لي زوازو. شوفوا واش كيتكاثروا ولا كيقلوا فوالا. اذا هنا شو غادي نفهم هنا دابخي لو غرافيك، هاد لي دو غرافيك فوالا دابخي لو غرافيك. هنا بالنسبه لا كوب ديال لي زانشوا باش اللي كيوقع السيد ديالها سي نورمال. الا وقع السياد ديالهم بزاف الوغ شنو وقع هنا لاغمونطاسيون ديال هاد لي بيش ديال زانشوا، الوغ سي نورمال لي زوازو غادي ينقصوا. علاش؟ حيت انا هنايا حيدت الغذاء ديال هاد لي زوازو، الوغ سي نورمال لي زوازو غادي ينقص على لي نومبر ديالهم، العدد ديالهم غادي تنقص. تفهمنا؟ الا شوفوا معايا هنايا جيسكا 1900 بريسك 70 بقات لنا واحد لاشيت، سيتادير ان هنا بحال وقع لنا مابقاش الناس كيوقعوا مابقاش كيديروا لا بيش ديال هاد لي بواسون اللي سميتهم انجوا، مابقاش كيوقع استياد ديالهم. الوغ سي نورمال شنو غادي يوقع لينا هنايا غيوقع l'augmentation de هاد لي نوم دي زوازو. alors d'après le graphe on constate que le plus l'ombre d'un choix pêche augmente, plus le nombre des oiseaux comment diminue. c'est normal comme ça لكم. après 1970 on observe une chute du nombre d'un choix pêche accompagnée d'une augmentation du nombre des oiseaux. c'est normal. Alors, comment expliquer les variations observées كيفاش غادي نشرحوا التغيرات التغيرات الملاحظة كما شرحت لكم قبيله. شنو وقع هنايا؟ هنا سي نورمال، هنا comment expliquer les variations observées. هنا شنو وقع لنا؟ on observe que l'augmentation de la pêche de choix c'est-à-dire كان عندنا surpêche اللي هو الصيد على الجزائر.
فهمنا كان كثرة الصيد إذا سي نورمال نوبسيرف لا ديميناسيون دي نومبر دي زوازو فهمنا مي 1370 vous savez quoi on va diminuer la pêche des anchois car vous savez quoi la multiplication de la période la multiplication des anchois qui permet l'augmentation de la race des oiseaux. Alors, entre 1960 et 1970, l'augmentation du nombre des anchois, de CID, est due à la surpêche de ce poisson, les CID, ce qui va causer par la suite une diminution du nombre des oiseaux. اللي غيمكننا من بعد أن نقص هاد ديال هاد الغد des oiseaux puisque ces derniers se nourrissent principalement des anchois اللي كيعتمدوا على الغذاء الرئيسي ديالهم ولا على الأسماك هادو. Après 1970 la diminution du nombre des anchois pêche نقصنا من الصيد ديال هاد الأسماك qui permet اللي عطانا واحد التكاتي multiplication سي نورمال كنقولوا الصيد المهم ملي كيحبس الصيد كيكون عندنا واحد الفتره كتكون ديال التوان ديال لا ريبرودكسيون هي سيتادير كي بيرمي لا مولتيبليكاسيون دي سي بواسون بداو كيتولدوا اكسيتيرا اي بار لا سويت الا لاحظتوا vous avez quoi l'augmentation du nombre des oiseaux اللي كيتكاثروا من بعد. Alors quelles sont les conséquences de la pêche des anchois c'est-à-dire شنو المخلفات ديالها غتكون عندنا واحد اكستنسيون ديال هاد دو راس هاد لي زانشوا اللي كنبقاو بالصيد ديالهم ما غاديش يبقاو ويخشى غنقاردو هاد لي زوات كيعتمدوا غير نقاردو. Alors proposer des solutions renouvelables pour remédier à ces problèmes باش نقصوا هاد لي بروبليم هذا. Alors بين لي سوليسيون غادي تكون خصنا نديرو واحد لي لوا واحد القوانين ديال هاد لي بيش ديال الصيد ديال السيربيش on va diminuer le surpêche الصيد الجائر. Alors parmi les solutions renouvelables on suggère des lois de réglementation de la pêche maritime. On utilise des fils et larges mailles, respecter la période de repos biologique, تحترموا المدة ديال الراحة البيولوجية qui a pour objectif d'assurer maturité de ces espèces de poissons باش نخليهم يديروا التوالد etc. pour un meilleure reproduction باش احسن توالد etc. اذا هذا هما اللي سوليسيون اللي نقدروا نديرو باش ما يبقاش هاد الاكستنسيون ديال لا بالنسبه لاغاس ديال لي بواسون ولا بالنسبه لي زوازو باش ما نديرش واحد الديكليم ناتورال. الوغ غادي نخطيو دابا l'impact de la pollution sur les équilibres naturels, la pollution de l'air et ses conséquences. Document 3. Voilà. Alors, هنا عندنا ليفي دو سير. شنو ليفي دو سير؟ واحد احتباس حراري. الوغ شنو كيوقع باش تفهموا ليفي دو سير؟ هذا واحد احتباس حراري ليفي دو سير ناتورال. هذا ناتورال مدخلش فيه الانسان نهائيا. الوغ le rayonnement solaire va émettre du rayonnement solaire vers la Terre. كاين واحد الماجوريتي ديال الكونتيتي ديال الرayonnement lumineux ديال لا لوميير كيوقع لها دي ريفليكسيون vers l'espace كتمشي vers l'espace et l'autre partie va observer dans l'atmosphère. Alors qui transite l'atmosphère vers la Terre انا شنو غادي يوقع في لا Terre il va absorber cet rayonnement كيمتص لنا هاد الاشعه الضوئيه هاد الاشعه ديال الشمس اوكي شنو كيدير واحد لا ماجوريتي ديالها il va absorber cet rayonnement et donne واحد كيحولها autre rayonnement il s'appelle rayonnement infrarouge كيحولها واحد الاشعه حمراء فوالا qui va réchauffer la terre. هذا هي لا chaleur باش كتكون لا chaleur. alors normalement في الحاله العاديه هاد لا chaleur كتخرج ليا vers l'espace va renvoyer vers l'espace كتخرج 95% مي كترجع لينا seulement 5% اللي كتغوشوفي لا تير. مي لو بروبليم مع الديفلوبمون ديال الشركات لي اندستريال اكسيتيرا شنو كيبقى لينا في هاد الحاله هادي؟ كيبقى لينا لاغمونطاسيون دي غاز سي او 2 كيرتفع السي او 2 هنايا.
الوغ ما درت تبع السي او 2 هنا. شنو غادي يوقع لينا في هاد الحاله هادي؟ هاد نورمالمون هاد لي غايونمون باش يخرجوا، هاد لا شالور ما فراغوش ما غاديش يخرجوا حيت كان السي او 2. الوغ غادي يرجعوا فيغ لا تيغ. الوغ ما غادي يرجعوا فيغ لا تيغ، ترجع 95% اللي ترجع لهنايا، وغتبقى تخرج 5%. وشنو غادي يبقى؟ va réchauffer la terre. واش بقى لا تيغ كتبقى لي في دي سير، c'est-à-dire ان احتباس حراري، كتبقى لا شالور كتبقى هنا في لا تيغ. الوغ عندها عواقب ديالها، ديك الكونسيكونس ديالها. فوالا غادي réchauffement de la terre. فوالا après. alors شوف معايا graphique هنايا من 1870 jusqu'à 2000. شنو وقعت لي هنايا؟ انا ارتفعت لي لا كونسونطراسيون ديال سي او 2 ياك. كل ما ارتفعت الكونسونطراسيون ديال سي او 2 كل ما ارتفعت لا température dans la terre. فوالا سي نورمال. علاش غادا ترتفع؟ كار من 1870 حتى لاكشويال وقعت لنا واحد ديفلوبمون ديال الشركات لي اندستريال اكسيتيرا. لا ديفلوبمون ايمانيتير اللي كنستعملو دي بترول، وحنا عارفين لي بترول كيدير الاحتراقات، وعارفين حنا الاحتراقات كيعطينا شو كيعطينا دي ريفاكري دي فا روجيتي دون لاتموسفير، كي فا روجيتي دون لاتموسفير سي او 2 كيطرح لنا سي او 2 اكسيتيرا. إذا هنا غيوقع لاغمونطاسيون دو سي او 2 دون لاتموسفير، الوغ في بلوكي لا سورتي دو شالور. الوغ شالور شنو توقع في هاد الحالة؟ va revenir vers la terre, va réchauffer la terre حتى غنفوتو لا نورم مونديال. on va traiter la première question. نخدمو أول سؤال ديالنا analyser les deux courbes et déduire les codes et la variation de température. غنحلو ندير تحليل ديال هاد لي دو كورب اللي شفنا دابا ونستنتجو لي كوز الأسباب ديال لا variation de température atmosphérique. alors depuis la révolution industrielle on constate que le taux de CO2 de l'atmosphère augmente. كما شرحت لكم قبيله انا سي نورمال التطور ديال الشركات من 1870 حتى لاكشيال حتى ما سي نورمال من حتى لاكشيال مي دون سيت غرافيك حتى 2000 حتى 2000. شنو غادي يوقع لي هنايا؟ l'augmentation du CO2 بسبب تطور الشركات. alors plus que le taux de CO2 augmente plus la température atmosphérique augmente. c'est normal حيت ما غيبقاش يخرج هذيك le CO2 qui va stopper la sortie de quoi de la chaleur كيحبس لي لا chaleur كترجع لا chaleur va revenir vers la terre كترجع لا terre كتغوشوفي لا terre. alors le CO2 libère augmente. alors l'épaisseur de la couche atmosphérique c'est contraint de la réflexion كما شرحت لكم ديال الرayonnement infrarouge. alors هذيك لي rayonnement infrarouge كيبقاوش يخرجوا كيرجعوا vers le sol en grande quantité كترجع 95 normalement 95% كترجع. et donc l'augmentation de quoi de la température كترتفع الحرارة. هنا ما عندناش غير CO2 عندنا اوتر غاز ديال ليفي دو سير بحال H4 غاز ميثان NO2 CFS بليتو CFS. الوغ هاد لي غاز هادو 95% اللي كنلقاو في الاتموسفير. هادشي كما CO2 هو اخطر حاجة كيكون في المايا دو ترونسبور و لي اندستريال شركات. 13% ديال الميثان كنستعملوه في الدومين اغريكول في الزراعة. اي 6% ديال انكري اغريكول كنستعملوه حتى هو في السماد كيكون في السماد. و لي غاز ريفريجيرون كيكون في الثلاجة اكسيتيرا حتى هو كنلوحو فيغ لاسباس فيغ لاتموسفير 3% ديالو ديال هادو. alors d'après le tableau déterminer les différentes sources de ces gaz. يعني ملي كيجيو هاد لي غاز هادو هما دي سورس فاريي مختلفين. كاين دي سورس ناتشورال طبيعيه بحال لي اكتيفيتي فولكانيك اسيدون اسوندير. كاين لي اكتيفيتي دي سيتر فيفون
وكاين لي سورس ايمان بحال الاكتيفيتي اندستريال اغريكول اكسيتيرا لي ديشي اكسيتيرا. فوالا هنا عطينا troisième question d'après vos connaissances quelles seront les conséquences de l'effet de serre sur l'environnement. إذا هنايا شنو غيكونوا تأثير هاد الرشفمون كليماتيك ديال هاد ليفي دو سير غاز ديال ليفي دو سير. سي نورمال الا وقعت ليا الرشفمون كليماتيك غادي يوقع ليا شنو غادي يوقع ليا لي فون دي كلاص غادي يذوبو ديال لي كلاص دون لي بول سيد لي بول نور غادي يذوب لي كلاص. تاني حاجه غادي توقع ليا لاغمونطاسيون دو نيفو دو لا مير غادي ترتفع مستوى الماء. الوغ لا بارتي كونتينونتال va diminuer غتنقص القارات غادي تنقصو غادي réduire les parties continentales غادي نقصو etc. alors l'augmentation des conséquences هو l'augmentation de température qui provoque la fonte des glaciers dans les deux pôles كما شرحت لكم et l'augmentation du niveau de la mer. Désertification grâce à l'accélération des processus de l'évaporation de l'eau. أنا غيوقع مزيد ديال التصحر علاش بسبب عملية تسريف تبخر الماء. هنا لا فورماسيون دو لوزون دو لا سيرفاس غادي تكون لي لوزون دو لا سيرفاس اي لا فورماسيون دي بلوي اسيد غادي تكون لي امطار حمضية. الوغ هنايا خاصنا لي سوليسيون كومون بو ريميديي لا سي فينومين. الوغ هنا pour éviter l'amplification de l'effet de serre il faut l'utilisation de l'énergie renouvelable خاصنا نبقى نستعمل الطاقات المتجددة تكون نون بوليون بحال الانرجي سولير بحال ايوليان بحال هيدروثيرمال اكسيتيرا. هنا utilisation des filtres pour perforer les gaz échappement et encourage le reboisement des forêts. ما خصناش نبقى نديرو تقطيع اشجار اكسيتيرا ونديرو الزراعة ديال الاشجار اكسيتيرا. كملت البروميير بارتي حتى لا سيانس بروشان وندير la deuxième partie.